ظل هذا المستوى المنحط من طرف الكاف الذي نراه دائما، أنت قلت لي أكثر من مرة أنه لا توجد كولسة في الكاف، لا توجد يعني اللاعب من وراء الأستر. ما تديريش ال terrain تاعك. لا، ما قلتلكش ما قلتلكش ما قلت لي كاينش ما كاينش les coulisses في la CAF. قلت لك حنا ما لازمش نديروا les coulisses. انا نامن بالعمل. لا لا، عبد الفاضل، انا نشفى واش نهضر. انا نعرف باللي هذا الكاف هي مؤسسة مافياويه، على بالنا بها هذه. وكيف التعامل ودوك معها؟ اليوم رانا داخل، ما عندناش خيار اخر. donc انت واحد اللي يعفسك ما يعطيكش حقك par exemple. لكن نهضروا على الاسباب ثاني. انا والله غير تكلمت حسين، عيط، قريب كسرت لكم البلاطو، يزيدوا يخلصوا DZ News يشري واحد اخر جديد. قلت لكم c'est pas normal. الخيانة الكبرى كانت في الجزائر. الدولة الجزائرية هي اللي قررت ياك تشارك، على بالك باش تشارك، باش تحتضن منافسه قاريه، لازم عليك يعني le premier document هي موافقة السلطات العليا للبلاد. donc نهار السلطات العليا للبلاد يعني رافقت الفيدرالية في يعني في هذا السير. يعني باش نورغانيزيو la CAN 2025 و 2027، فهمتني؟ عندنا dossier lourd، un dossier يعني consistant. كانوا عندنا على ملاعب بمقاييس عالميه. même pas 15 jours وضعنا الملف، بداو بعض الاصوات: ما نديوش، ما نديوش، ما نديوش. انت كي تسمع درك انت هنا la CAF، كي تسمع في الجزائر يتكلموا ما نديوش la CAN، ah oui، ça fait هذو ما يعاونونا. لكن هي كشفت bien. لكن هي كشفت ديال مصطفى معزوزي الاخيره، هي كشفت. انا راني نشوف، انا راني نشوف المغرب اللي فازوا بهذا التنظيم، يعني تقدر تقول utilisaw كاع les moyens هكذا، utilisaw les moyens sportifs, extra-sportifs، parce que sportivement ثاني الملف تاعهم كيما الملف تاع الجزائر، يعني ملف جيد. عندك صادا، نقول لهم انا ثاني الجزائر هي اللي تنظم، نقولها هكذا باش من بعد قوى الشر داخل الكاف يخافوا شوية الجزائر.